أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم متواجدين وكما عودناكم نحن هنا لنقل الإثارة في هذه البطولة كاس سيدي صاحب السمو رئيس الدولة. دعونا نبحر معا في هذه الرحلة الممتعة. متواجدين في استاد خالد بن محمد لتغطية مباراة شباب الأهلي ضد نظيره عجمان. سيئين من الآخر، احنا سيئين والحكم شوي منرفز الفريقين بأمانة. من بداية المباراة الكل كان ضد الحكم، قراراته صحيحة ولا غير صحيحة، لكن على أي لعبة انذار، على أي لعبة يصفر، على أي لعبها. فشوي المباراة حساسة واحنا ما قدمنا أي شيء لين الحين، وعيمان قاعد يقاتل و11 لاعب يدافعون يلعبون على المرتدات. مباراة صعبة للحين، مباراة كوس، بس توقعاتي إن شاء الله كل ثقة في الفريق بيخلصونها إن شاء الله الشوط الثاني إن شاء الله. شباب الأهلي يكون الملك الفعلي للبطولة ولا لا؟ هو دائما ملك الكوس، ما في غيره اصلا، اكثر فريق كوس ودوله الامارات كل الكوس، وان شاء الله هاي بيجيبها ل 11 سنه وبينفرد ان شاء الله بالبطوله، وهم ما شاء الله اليوم خضر وانتم خضر ودربنا خضر ان شاء الله. بالتوفيق حبيبي، الله يطول عمرك. والله ينزل حارب، ما في غير حارب. حارب عبد الله. حارب عبد الله سهل. وتتوقع الاهلي فايز؟ اساسي، المفروض اساسي من الاول. تتوقع الاهلي بيروح بعيد في البطوله؟ نعم ان شاء الله باذن الله. انت تفوزوا بهالمباراه اول؟ لا ان شاء الله ما عليك. الشوط الثاني. وانت شو تقول؟ 3-0. 3-0؟ ايه. الشوط الاول 0-0. الشوط الاول 0-0 كيف؟ بالو وكرتاوي بيخلصونها. يعني ما تحتاجهم حارب. نحتاج في الاسيست. موفقين. بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله نفوز. مباراة عجمان سهلة، دائما ضد المباريات الضعيفة. اول شوط نعاني للدقيقة 60-70، بعدها ندمر تدمير ان شاء الله. يعني تتوقع ان الاهلي بيفوز هالمباراة؟ بيفوز بنتيجة كبيرة ان شاء الله. على الدقيقة 70 يسجل هدفين 3 تنتهي المباراة. عمان مسكر صح؟ عمان والله فريق قوي صراحة، قوي بس ما ينافسنا. موفقين ان شاء الله، مشكور. والله البطولة حلوة. طبعا كاس رئيس الدولة البطولة الغالية، اغلى بطولة هاي. والله العظيم ان المباراة السابق صراحة، بس ان شاء الله الفوز ان شاء الله 1-0 حق عمان. تتوقع عمان يروح بعيد في البطولة؟ ان شاء الله، ليش لا؟ موسم الطاف وصلنا نصف النهائي بعد، بس صار ظروف ما توفقنا يعني. محتاجين بطولة اهل عمان. محتاجين بقوة بعد، ان شاء الله نحققها. تستاهلون وان شاء الله يوفقكم. امين، يوفقكم جميعا يا رب. باذن الله ان شاء الله قادرين نمشي المباراة ونسرق هدف وبطاقة التأهل ان شاء الله. تتوقع عمان يروح بعيد في البطولة؟ مباراة اليوم ان شاء الله يعني اذا الفريق فاز فيها دفعة معنوية، خصوصا انه ضد خصم كبير اللي هو شباب الاهلي ومتمرس في بطولة الكاس، فان شاء الله ليش لا؟ ونستاهل اذا تأهلنا اليوم نحط اللقب قدام عيوننا ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله اجمعين. والله شوف الاهلي لعبته هاي البطوله، يعني هاي مو بشيء غريب علينا، لكن سبحان الله تعرف تلعب مع فريق عمان، فريق مسكر من بدايه المباراه. تعبنا صراحه، تلعب مباريات مسكره ما تستمتع بالمباراه، بس ان شاء الله انه بيخلصونها ربعنا ان شاء الله. صراحة الهدف أشعل المباراة. تتوقع النتيجة تنتهي 1-0؟ ما أتوقع 1-0، أتوقع يمكن تنتهي 2 ولا 3-0. لا بيفتحون اللعب خلاص، يعني عمان ما عنده شيء يخسره، ما باقي شيء بعد، باقي 25 دقيقة، فأكيد بيفتحون اللعب. يمكن يتعادل ترى بعد. شوف احنا عندنا أسماء، بس مباريات الكؤوس ما تمشي بالأسماء اللي عندك، عرفت؟ أدائك في الملعب. بالتوفيق حبيبي. جميعا ان شاء الله. بالدور والله. تتوقع الاهلي يفوز ولا عمان بيتعادل؟ من عادة والله. كم تنتهي؟ 2-1. 2-1. النية بالجول الثاني. جولية. ايوه سهل. ايوه. والله انا عندي امل لاخر دقيقة. المباراة في الملعب والشباب باذن الله قدها. احنا شوط الاول والله ضيعنا وايد، بس دائما اللي يضيع يلقى، لكن ان شاء الله كل ثقة باللعيبة، وابغاك تراجعني بعد المباراة ان شاء الله اكون فايز ان شاء الله يا رب ان شاء الله. 20 دقيقة ونادي بنفس الاهلي، نادي كبير ومتمرس في البطولة، صعبة. انا وياك بالعكس ما اختلف، الاهلي فريق كبير وخبرته البطولة هاي اكثر، لكن المباراة مفصلية، مباراة لعيبة في الملعب، اللي يجتهد يحصل اللي عليه. الشوط الاول اجتهدنا ما حصلنا، الشوط الثاني
الاهلي شلون يشتغل سجل وان شاء الله نشوف الجول يعني ان شاء الله تعالى ان شاء الله يا رب بالتوفيق اجمعين يا رب. المباراة 90 دقيقة انت ما تعرف اليوم عادي الدقيقة 90 اجيب جول واتعادل وياه وانتقل للبنالتيات. ننتظر 90 دقيقة وبنشوف شو بيصير. منو اللاعب اللي تحس ممكن يغير في شكل الفريق او يعني معتمدين عليه؟ اللي دخل الحين علي مدن راجع من بطولة خليج ولاعب قوي. بنشوف الحين شو بيسوي ان شاء الله. بالتوفيق كابتن. وياك. الاداء ما شاء الله ممتاز، لكن ان شاء الله الهدف قادم في الاوقات اللي جايه ان شاء الله نسجل الجول بعدين نفكر في الثاني ان شاء الله والتاهل. تتوقع عمان يسويها؟ يقدر ليش لا، لكن المفروض يركز بس في الثلث الاخير وننهي الهجمات ان شاء الله. زارو قادر. بالتوفيق. امين وياك اجمعين. مشكور. والله كلمه فعلا يعني تزعل. شفنا احنا كفريق عمان طموحنا مش الدوري ونعرف الليفل اللي نحن فيه. طموحنا كان كاس رئيس دوله او كاس مصرف، يعني طلعنا من كاس مصرف، لكن هاي البطوله تبقت الوحيده. لا تقول لي عمان فريق يفكر في انه يتم المركز التاسع العاشر، لا خلاص نحن كملنا 7 سنين في المحترفين. انت شو الليفل حقك؟ نحن الشوط الاول حاولنا، الشوط الثاني ما حاولنا. كيف ما حاولنا؟ الجول حتى اللي سجلناه مجهود فردي، يلا شوت وجول. سوري على الكلمه، انا ما قل من جبت اي لاعب، لكن صابيري ما له اي وجود في عمان. صابيري ما له اي وجود في عمان. انت شو شفتنا بهاللاعب؟ انت اوكي لعبت في كاس العالم، ليش متعالي على الفريق؟ هذا خل ولا فادنا بشيء، هذا ضرنا والله ما استفدنا فيه باي قيمه. اتمنى من اليوم يروح وما تكفل له تذكره، والله بتكفل تذكرته بقول له ارجع مكانك، والله ما فادنا باي شيء. لاعب لما له هجيمه والله له جمهور، لكن ما فاد الفريق باي شيء. يا اخي تعال في يد الفريق، شو الفريق باسمك انت لعبت كاس العالم وسويت كذا، تعال. انا مش بس لومي كله عصابيري، لكن في القلب غصه. الحمد لله. هارد لك وان شاء الله تعوضون في الجاي. الحمد لله. تعرف نادي الاهلي انت طلعت الكؤوس ما حيقدر لنا، مهما المباراه كانت صعبه ان شاء الله نقدر، يعني اللعيبه ما قصروا والجماهير ما قصروا، الحمد لله على كل حال. الفرق الجايه الجزيره، العين، عندك الشارجه، ما هو شيء صعب على الاهلي، تعرف انت بعد. الوصل بطل الموسم اللي طاف، هالموسم ما يسوي شيء، ما حيقدر علينا الاهلي. موفقين. وياك يا رب. والله مثل ما توقعنا المباراة ما راح تكون سهلة، أكيد المباراة صعبة. عمان الفترة الأخيرة يقدم مستويات طيبة، يقدم كرة قدم للأمانة أكثر من جيدة. احنا عارفين صعوبة المباراة قبل لا تبدأ المباراة، ومثل ما توقعنا شفنا في الملعب المباراة ما كانت سهلة. كل فريق يدافع عن حظوظه، كل فريق عنده طموح يبغى يوصل للشيء اللي يبغيه في نهاية الموسم، لكن الأفضل اليوم واللي كان التوفيق حليفه فاز الحمد لله. الشيء الثاني القوة الحمراء، اليوم كانوا داعمين والدعم الجماهيري شيء مهم، لكن العدد يعني ما أدري. والله شوف في نهاية اليوم في عتب، أنا كقائد للمجموعة أكيد في عتب على الجمهور، مش من مباراة اليوم. الفريق ولله الحمد موجود في كل البطولات المحلية، موجود وينافس على كل البطولات. المفروض انه يكون في عمل اكبر في المدرج، المفروض انه يكون في تحفيز اكبر، المفروض انه يكون في شغف اكبر. ما نوقف عند البطولتين اللي حققناها، لان هذه اصبحن من الماضي، اصبحن في طي النسيان. انا اقول لك اياها للامانه، احنا تفكيرنا في اللي جاي، عندنا 4 بطولات علينا ان نركز عليهن بشكل كبير. والمسؤوليه مثل ما اقول لك، مثل ما احنا نحمل اللعيبه المسؤوليه ونحملهم كثير من الامور في الملعب والاداره والمدرب والناس اللي تشتغل، علينا نحن كجماهير ان نتحمل مسؤوليتنا نحن بالحضور، بالتحفيز، بالتشجيع، والله يكرمنا في نهايه الموسم بالشيء اللي نبغيه ان شاء الله. موفقين يا رب. سلمك حبيبي. هالبطوله بس اذا هالبطوله خالصه ان شاء الله. انا قد يعني هالموسم انا ما افكر في بطوله واحده، انا افكر موسم استثنائي، موسم تاريخي، موسم اطلع فيه ب6 بطولات، مش بطوله ولا بطولتين خلصت منهم انا. هاي الثالث وان شاء الله سداسيه. الاهلي ياخذ السداسيه هذا الموسم ان شاء الله. شو رايك؟ المباراه اليوم ضد عمان كانت صعبه. صح والله، عمان اليوم بهدلنا الصراحه. تتوقع تاخذون الكاس؟ ان شاء الله. ما ابغى اقول لك هي بناخذ واتفلسف، ان شاء الله ناخذ البطوله يعني. انتوا اليوم ضد عمان وشفنا معاناه الفريق، باكر ضد الجزيره، العين، الشارجه، الوصل. والله ما اعرف شو اقول لك الصراحه يعني. تقدرون ولا؟ ان شاء الله نقدر. بالتوفيق. لا تشوف اليوم اول شيء الله يبارك فيك، الحمد لله على الفوز. اليوم ما بقول لك وقت المباراه الساعه 5 في ناس مخلصين دوامات اليوم،
وشوي اعصاب. تعرف انت هاي المباريات يعني مثل هاي المباريات شوي صعبه، خروج المغلوب يعني من مباراه واحده، فكل واحد على اعصابه. لكن شفت على اخر شيء الحمد لله لما رب العالمين اكرمنا بالفوز الجمهور قام. مبروكين على الفوز، مبروكين. الله يبارك فيك. تتوقع الاهلي ياخذ البطوله؟ ليه؟ انتوا اليوم ضد عمان بالغصب فزتوا، باكر ضد الجزيره ولا العين ولا ولا الوصل؟ لا ان شاء الله باكر، ان شاء الله باكر بالتوفيق بنفوز فزنا 100 مرة الحمد لله والشكر. بالتوفيق. مع احترامي لكل الفرق ذكرته، أنا ما أخاف منهم، أخاف من عمان، من البطايح. أنا ليش؟ لأن اللي فوق ما يخوفوني. أنا مشكلتي، أنا مشكلة لعيبتي، مشكلة جمهورنا. اني مباريات سوري يعني مباراة عمان البطايح تلقى فريق مرخي، لكن تعليب لي العين الوحدة الوصل بتشوف فريق يلعب كرة. اليوم بعد لعبوا كرة، ترى اللعيبة ما قصروا. حتى نادي عمان قدم مباراة جميلة، سكروا، قدرنا نحن نسجل وتعادل، قدرنا 45 ثانية نرد نجيب جول الثاني. ألف مبروك وبالتوفيق. الله يبارك فيك. But for this match really I can be satisfied about our discipline and wish energy in defense, about our pressing intensity on the ball, special first 45 minutes. But is miss a little bit position ball because very fast our team lost ball, not make circulation. In some future I think more players must to take more responsibility when our team is have ball. Do you have any word to Ajman fans? But I want to say thank you, and I hope we will support us and what is support us behind. Always give good energy for us and to come for next round against Wagda 31 and to give support because it starts second round in the league and really our team need in this moment support. Thank you coach, good luck. Welcome, thank you. اكيد مباراة صعبة، ملعب صعب، يعني مجريات المباراة ما كانت سهلة ابدا، بس الحمد لله يعني توفقنا وفزنا بالمباراة اللي هو اهم شيء يعني بهاي البطولة هو الفوز والتأهل الدور الجاي الحمد لله. بشو توعدون الجماهير القوة الحمراء اللي تدعمكم؟ اول شيء نشكرهم على الدعم، وحتى اليوم كانوا موجودين، وطبيعي احنا مبسوطين كثير فرحانين انهم ورانا. نوعدهم دائما بالافضل اكيد ونقدم اللي عندنا واكثر، وان شاء الله نفرحهم، يعني نفرح مع بعض هاي السنه كمان وكمان. هاي السنه الجماهير كلها تتوقع ان الاهلي يكون بطل السداسيه. ان شاء الله ما حد راح يزعل اذا نكون ابطال السداسيه، بس اكيد يعني هالحكي شوي بكير عليه. بتوقع ان احنا ننتقل يعني من مباراه لمباراه، نتقدم بالاداء ونحقق الاهداف المطلوبه منا وان شاء الله خير. بالتوفيق، مبروك الفوز. The promise is keep working, good ethic of working to win at each match. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد الله ونشكره على الفوز. مثل ما قلت فوز صعب امام فريق شرس، فريق مقاتل مثل فريق نادي عجمان. الحمد لله وصلنا دور نصف النهائي ونطمح ان نوصل اخر نقطه في هالبطوله ان شاء الله. كابتن، الفرق اللي ترياكم قدام فرق ثقيله، تتوقع انكم توصلون بعيد في هالبطوله؟ ما في شيء يجي بالسهل، لازم انك انت عشان توصل لابعد نقطه انك تواجه هالفرق اللي قلت عنها قويه. فرق طبعا كل واحد له طموحه في البطوله، كل واحد يطمح انه ياخذ البطوله. كل ما نتقدم في البطوله كل ما واجهنا صعوبه، وكل ما تواجه صعوبه توصل للمراد مثل ما يقولوا. كابتن، الشنطه برتقاليه عشان مباراه عمان؟ لا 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 لا، الشنطه جتني هديه، وهاي فانلة كابتن دبور اخوي الكبير، هاي هديه الجول مثل ما يقولوا. تستاهل. تستاهل الطيب حبيبي.